عندنا مشروع نتاع مؤسسة التكوين المتخصصة جمدوه. حنا نندبوا لهم على اطارات هنا، مانيش باغي نقول شكون، حنا نشكو لهم على هم الجنوب، وهو يهضر له صاحبه يقول له ودي ميلانيا بغات تطلق على ترامب، وإيفانكا قال لك راه غضبانه. مش تشوف الهبال، حنا نهضروا على الشعب وما يهضروا على الامريكان. ما راناش كيف كيف. نحن نعمل نحمل معاناة، ماشي خطابات شعبوية تفوتوا بنا الوقت ونفوتوا بكم الوقت. دير في بالك باللي الشعب كارهكم وكارهنا. تقولوا اللي تقولوا، ديروا ال publicité اللي تبغوا، الشعب كارهكم وكارهنا الأغلبية. شكرا. لأن علاه. شكرا.